تهنيتو خلاص. هاي شي ورق اللي كانوا عندي هاوليك اللي خرجت بهم، هاوليك خرج بهم اوراق ونتكل على الله. كاين غسيل اموال وحاجات جايين من المخدرات وداخل فيهم. خاصة يعني من جانب الحدود الغربية والناس اللي يجي عندنا من المخزن والمخزن مثلث الشر، واش يشكل خطورة علينا لأن غدوة تشوف تشوف مملكة الشر، يعني نتأسفوا ربما فيها الشعب المغربي، ربما هذاك اللي كما ديما نقولوا ما عندناش مشكل معاه، ما نقولوا مملكة الشر. حنا نتكلموا على عائلة اسست لنظام سياسي، اسست لمافيا politico-financière اللي عندهم ارتباط مافيا عائلة علويه، يعني تسرع على كل شيء. حليمي، ولكن الشعب تاعو راهو في اشد الفقر والحرمان. ما كاش كيفاش. شوف. كاين عرفت يسموها الزكاة، انسان يزكي déjà ما خلاوش. شفنا الطريق ما كاش. ما كان. شفنا بنيه تحتيه، مدارس ما كاش، مدارس. ما كاش. دراري ما يقراوش، يعني باش non، كانوا حاشاك بالحمير، ما كاش ambulance. معناه. علاش دخلت الاعلام وراك في هذه المشاكل كاع؟ واش جابك للاعلام؟ Alors حبسونا من التمسخير، احترموا الشعب، هذا الشعب خونا ونبغوه ونموتوا عليه، الشعب المغربي. الصحراوة اللي راكم باين تديروا الاستقلال، موتوا واستشهدوا على بلادكم وحاولوا الحرب حتى في المغرب داخل الاراضي المغربيه في كازا، في مراكش، d'accord؟ كاين اعمال قادرين تقوموا بها لخلق الرعب في المجتمع المغربي وتسيبوهم مغاربة الصلاح تسيبوهم معاكم، ولكن باش تبقاو كيما هكا تنتظروا الاستقلال من عند الامم المتحده، هذه نساوها. الشيء اللي راهو يعيش فيه الشعب المغربي الشقيق، وما تجوش تقولوا لنا غدوه باللي كاين سجناء الاراء، وانا نهضر مع محاميه سجناء الراي، هذا الى سجن الراي، هذا الى سجن الراي، سجناء الراي وحريه التعبير، حرية التعبير تحرق le portrait تاع الرئيس تاعك، علاه؟ انا في اسرائيل حرقت الاعلام تاع اسرائيل. اصدقاء مغاربه، d'ailleurs على سبيل الذكر نحيي كل الاخوة اللي هما في الريف، كما à chaque fois j'ai l'occasion de parler نطلب ان يكون فيه طلاق سراح تاع الزفزافي، لان على جال كلمة تضربوا 20 ans de prison، il faut voir، il faut connaître les prisons marocaines. سلام خاوتي، ان شاء الله راكم ça va، ان شاء الله راكم بخير. بقلب مليء بالحسره كما نقولوا، ماشي ضعف حاشا لله، mais بالحيرة والحزن. ما عليناش، نوري لكم هنا هامي كوار تاعي كوارتي هذه اللي راكم تشوفوا فيها الورق، هاميك هادو الورق اللي بقاو لي باش نخرجهم هادوما باش ال dossier تاعي يكمل في المطار ونخدم على روحي، parce que عباكم باللي الخدمة عبارة عن خبزه، وما تقولوليش اللي من يستاهلها ولا، parce que انا راني في ال domaine. لو كان جات كل حاجة في بلاصتها، اقسم لكم بالله نستاهل ماخ، نتوما تعرفوا وانا نعرف. وكاين les stories تشوفوا الانسان واش خدم واش عمل واش دار واش قدر يدير، قدرت ربي سبحانه. الورق هادو ما راحش نكملهم وما راحش نخرجهم، نخبيهم normal عادي. كنت راح نخدم في المطار، نقسم لكم بالله العلي العظيم باش نكون معكم صريح، انه الخدمة هذه والله اللي هو ربي ما حوست عليها، غير جاتني وحدها، جات هكاك وحدها جات. مديت شر الاول، قلت وعلاه لا لا، قالك تخدم المطار. عباكم باللي المطار هو la façade تاع البلاد، هو الفيترينه تاع البلاد. وفي المطار نمد نصيحة لخاوتي اللي يحب يصور ويدير des reportages، يلقى بزاف امورات شابين بزاف اللي الاعلام ولا ما هضرش عليها. انا هذيك هي المهمة تاعي اللي كنت حنديرها، وجميع مهمة نخدمها نتقنها. يا خوتي انا ما ديتش ملايير مو مليار، تعرفوا حياتي normalement. تعرفوني انا كيفاش عايش، تعرفوا كاين ولاد حومتي، الجزائر صغيره، كل واحد يعرف الاخر. قطعتوها. نت صباح ربي واذا به نشوف التواصل الاجتماعي، نلقى ناس بزاف اللي يحبوني يتضاربوا مع ناس بزاف اللي والله الله اعلم ما لا باليش علاه داروا هكا. ما فهمتش. يتسبوا، يطايحوا. ابي فيه والاخرين ابي راجل والاخرين ابي كدا، سنه رابعه، سنه كدا، سنه كدا. ما عليناش، ربي يقدر. ما نحش نكمل، ما نقزش للريق هذا. انا ماشي مسمار جحا نشوف هكا وكيما نقولوا نتشبت في الكرسي. لا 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 لا، نعلبوها نعلبوها نعلبوها. اللهم اني مربي على هذا الشيء يا خوتي اللي ما يعرفوش. خوكم زوالي. اول مره حسيت روحي تحقرت، اول مره حسيت روحي تحقرت، والسؤال يبقى مطروح: est-ce que نستاهل؟ est-ce que شفتوني؟ est-ce que بديتو شفتوني وشفتو النتائج؟ جوجيتوني، تجوجيو بلا ما تعرفوا بلا والو. وانتوما شكون؟ واش درت لكم؟ واش عملت لكم؟ جاكم شر مني؟ كش واحد قصدني وما نطش 12 تاع الليل نروح نكاميري له همه كامل. معليش، طلبت ربي امورات، ربي جاب لي هذا الامر، وعلى بالي انه فيه فايده، انه البصيره تاعي زادت قوات وزاد شافت امورات بصح. واش يجي من ربي سبحانه، كل خير يجي من ربي. جاني الخير من ربي، واش جاني من عندهم؟ من الشيطان. ربي خير، ربي حنين وكريم. نحمد ربي سبحانه انه كان عندي الشرط هذاك، ما خليتش خدمتي، ما تجهلتش، شفتها وجهلت وصاير رميت هكذا. Contraire، واش نقول لكم؟ يعطيكم الصحة. شكرا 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 لانكم نحيتوا النعمة. شكرا لانكم انا مانيش، انا ما ديتش، ما عنديش مؤسسات وديت اراضي، ديت والو. عندي طاقة ربي عالم بها واش نقدر نخدم، بصح قطعتوها لي. هذا رزق بالك ياكلوا به ولادي، انا حلال، هذا حلال. نقدر ندير امورات واحد اخرين، ناس بزاف يتعرفني ما نديرهمش. تهنيتو الان، تهنيتو، c'est bon، تهنيتو خلاص. هاي شي ورق اللي كانوا عندي، ها ليك اللي خرجت بهم، خرج بهم اوراق ونتكل على الله. لبسو costume ونخدمو. انسان يتطور، انسان يتطور. ما غلبتونيش، mais ولكن ما نحبش الضبيح. الضبيح ماشي مليح. تقولوا رانا في بلاد مسلمه. انا كنت نستناها تجيني من الجهه اللي من خير، اللي على بالكم شكون وعلى بالي. اول مره ما جاتنيش منها، لا حول ولا قوه الا بالله، جاتني من ولاد بلادي. يعطيكم الصحه خاوتي و merci pour le geste. ما قدرش يحمل مستر عبي هذا journaliste، ما قدرش journaliste ولا بيع البيض ولا الحصول، هو قهوي وتحلب لبس مليح، هذا ما كان فقط parce que جاتو الفرصة في قناة تاع في قهوي، هو اصلا قهوي، parce que الكلام اللي راه يقول فيه. انتقدوك الناس كلهم ينتقدوها. اللي عنده un poste هكذا يعني من المستحيلات باش انت تكون ناطق رسمي في المطار. اولا ما عندك حتى علاقة مع المطار ولا la vitrine، لا الكراج، لا l'arrière-plan. La vitrine c'est autre chose. والهمجيه والشعبويه اللي راك دير فيها في les émissions تاعك n'a rien à voir، عندها حتى معنى، ما تقدم ما تاخر. مديوني يا جماعه، مديوني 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 يخمم بعيد. مديوني كي جاب هذا مستر ابي على بالو واش يمثل مستر ابي. مستر ابي يمثل الشعبوية والقهوي والجماعة هذوك اللي مازالوا حاكمين طرف من وطرف من. سيد راح للتروكاديرو، حط la tour Eiffel من وراه، لبس la tenue militaire تاعنا، حط العلام. لا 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 لا، شكون يقبلها منكم يا ناس؟ شكون يقبلها منكم؟ شكون يقبل مستر ابي نطق رسمي في؟ روحوا شوفوا الكلام اللي راه يقول فيه، انتقاد عادي. ناس ما تستوعبتش كيفاش انت تروح انت تكون مدير تاع قناة فضائية تاع المجبر هذو البقاره، مقبوله، بصح انت تكون في un endroit sensible ناطق رسمي للمطار. اولا واش راح تنطق برسمي؟ واش راح تقول؟ راح تعلن الرحلات بهذيك المال العام كيعود يبذروا فيه الذر والسيد تبون يتفرج وخدمات. Parce que الكبول هذا كبول مديوني، هذا مشلوش، او كان يهدر في تبون، كان يهدر على تبون والسكنات، ومن بعد ولا يقطع في القايد صالح، ودرك كي شاف الهواء دار ولا يمدح فيهم. راكم شفتوا واش دار مع المروك. وحنا هذا العباد هذو رصاصة في الراس والسلام عليكم. عندك ما دير بيك فتخلي ولاد الرجالة قاريين مطاشين تروح تجيب مستر ابي وغاضوا الحال كيفاش الناس تنتقدوا، parce que انت ماكش مؤهل. الناس راهي تنتقد في كل شيء، حاجة غير طبيعيه. انت تقدر تكون في فيرما، تقدر تكون تسوق البقري، تقدر تكون تحكم الغنم، تقدر معليش. Déjà l'émission اللي راك دير فيها وبزاف عليك. كيفاش تروح للمطار؟ واش راح دير في المطار؟ ناطق رسمي راح تعلن الرحلات. والله يفهموني برك يا جماعه، mais الهدف تاع مديوني هو انشاء قناة فضائيه، parce que هذا السيد والف التلفزيون والمكياج والفخفخه والزخزخه، لازم له قناة فضائيه. راح يعلن في الايام القادمه، الاشهر القادمه، عن انشاء قناة فضائية تم المطار تاع الجزائر، زعما للترويج. سمعتوا البارح يهضر على البغرير. يا راجل فيق مع نفسك، ناس رايحة تحكم un vol، كيفاش تعطي له البغرير والمحاجب؟ قال لك نحلوا حوانت، وانا على بالي باللي راك غلط، ما يتباعش. ناس كي تعود مفواياجيا تقصر، تنقص من الماكلة pour ne pas risquer، قادر يدوخ، قادر يتقيا، قادر حشاكم يطلق تحته، قادر، donc il va pas manger n'importe quoi. ممكن à l'arrivée، je vois pas انا واحد يجي من ماريكان يروح ياكل البغرير. البغرير ياكلوا في l'hôtel، كي يكون في l'hôtel صباح يقدموا له البغرير. كي يكون يدور راح يدير excursion يجيبوا له l'agence de voyage ال programme البغرير، الحوايج هذو traditionnels. ياكلوا في المطار ليه؟ فهمني، ليه ياكلوا في المطار؟ ليه ياكل المحاجب في المطار ديال ربي؟ Parce que انت مجبر، هذا مكان. مدير مطار يهضر على البغرير، واش دير انت مديوني؟ مدير المطار، يا هباله يا هباله. كي تهضر يقول لك ما تحبش الجزائر. نحب الجزائر، نحب الجزائر تكون الفوق. تبون دار 79 سنه، دار عهده، يروح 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 يروح، لا عمي تبون لا خالي تبون. الجزائر ولدت. هذا يحوس على منصب يقعد في الحكم، parce que على باله باللي لو كان يخرج من الحكم اقسم بالله يتفتح الملف نتاع la traque، غير يروح للحبس. اول مرة راح يتحاكم رئيس جمهورية بالعماله.